السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. شرحنا اليوم راح يكون عن الأنالوج انبوت. بالدروس الماضية اللي هي كانت 11 حلقة خصصنا بيها وشرحنا بيها عن إشارات الديجيتال سواء انبوت أو اوتبوت، وشرحنا جميع العناصر المتعلقة بهذا الموضوع. شرحنا تقريبا كل هاي العناصر اللي هي متعلقة بالديجيتال، سواء ديجيتال انبوت او ديجيتال اوتبوت، كلها خصصنا لها كل من حلقة وشرحناها واخذنا الامثلة عليها بشكل عملي وكيفية الربط. لكن اليوم راح نتكلم بيه عن الانالوج. الانالوج مختلف اختلاف جذري عن الديجيتال. احنا عرفنا لو اخذنا بالانالوج عفوا بالديجيتال مثل انبوت وربطنا عليه اوتبوت، تمام، وربطناها رابط. فهذا لو نسوي سيموليشن ونسوي رن، فلو نلاحظ ان الانبوت هذا راح ياخذ اما تشغيل او اطفاء، وهذا الاوتبوت اما يشتغل او يطفي. فهذا اللي هو الديجيتال، يعني اما يكون 0 او 1 او اون او اوف. فهذا عبارة عن الديجيتال. الانالوج لا يختلف اختلاف جذري. الانالوج هي عبارة عن قيم متغيرة. يعني مثلا انا عندي درجة حرارة، درجة حرارة اكو حساس يقيس لي درجة حرارة. هذا الحساس ينطيني فولتية معينة كل درجة حرارة، كل درجة حرارة، او ينطيني تيار معين كل درجة حرارة. مثلا عند الرطوبة ايضا ينطيني الحساس مال الرطوبة ينطيني فولتية او امبيرية كل درجة من الرطوبة. وكذلك مثلا الفلوميتر اللي هو مال تدفق الماء نفس الشيء، ينطيني كل سرعة جريان راح ينطيني درجة معينة من الفولتية أو من الأمبيرية. فإحنا أول شيء راح لازم نتعرف عن الحساسات وشلون تنقري. إحنا عندنا بالنظام ال ال بالأنالوج عندنا 3 أنظمة تقريبا لحد الآن موجودة، اللي هي تبدي من اما المخرج الحساس الانالوج ينطيني من 0 الى 10 فولت، او ينطيني من 0 الى 20 ملي امبير، او من 4 الى 20 ملي امبير. فهسه لو نجي نكتب temperature sensor من 0 الى 10 فولت، من 0 الى يعني المخرج مالته غذيه بفولتيه 24 فولت دي سي، ينطيني المخرج من 0 الى 10 فولت حسب درجة الحرارة. لو نلاحظ هسه هاي انواع الحساسات، نلاحظ القريب مثلا الشكل واضح. ناخذ مثل هذا الحساس، شوف هسه هذا يسمونه بي تي 100، يعني يربط عليه حساس مثل هذا بالضبط، عبارة عن سلكين او 3 اسلاك، يعني نفس هذا بالضبط يربط عليه. هذا يتحسس المقاومة اللي موجودة بالمكان اللي انت تريد تقيس به درجة الحرارة. بعدها يرسل هاي المقاومة الى هذا الترانسميتر، فيحول لي هاي المقاومة الى فولتية معينة. هسه انا النوع اللي عندي اللي هو هاي 3 اسلاك نفس ما تطرقنا لها، هاي 3 اسلاك تربط هنا. هاي بعدين ان شاء الله نتعلم شلون نربطها بشكل فعلي، لكن حاليا نتطرق نتعلم شلون نتعامل ويا اشارات الانالوج. فعندي هذا الحساس وعندي هاي المقاومة، عفوا هاي الترانسميتر. هذا عبارة عن مقاومة متغيرة مع درجة الحرارة، فيرسل هاي المقاومة إلى هذا الترانسميتر، تربط هاي 3 اسلاك هنا. وبعدها لازم اغذيه بفولتية 24 فولت دي سي، وعلى ضوء هاي التغذية مالته ينطيني فولتية من 0 الى 10 فولت دي سي، ينطيني من 0 الى 10 فولت دي سي. تمام. الى هنا عرفنا انه شلون يعني هذا الحساس ينطيني الخارج مالته من 0 الى 10 فولت دي سي. اكو فولتية لا ينطي من 0 الى 20 ملي امبير. لو نلاحظ هسه هذا من 4 الى 20 ملي امبير. قلنا 3 انظمة اكو موجودة. هذا من 0 الى 20 تقريبا، هو من 0 الى 20 يعني انقرض تقريبا. هسه كل اللي جاي نستخدمها من 4 الى 20 ملي امبير، من 4 الى 20 ملي امبير، لكن هو موجود اكو من 0 الى 20 ملي امبير، لكن بالغالب يستخدمون من 4 الى 20 ملي امبير. ان شاء الله بالدروس القادمة يعني بالمستويات المتقدمة راح نعرف ليش نستخدم مثلا 4 ما نستخدم 0، ليش نستخدم 10 وما نستخدم مثلا ملي امبير. هاي ان شاء الله نشرحها بالتفصيل بالدروس بالمستويات القادمة، بالمستوى الثاني، لان هذا النوع
البي ال سيات اللي هو الزيليو احنا اللي قاعد نستخدمه، هو عباره عن سمارت ريلي. فما بي تفصيل عن الانالوج. الانالوج مالته يكون بشكل مبسط، ف يعني ما اريد ادوخكم بهاي الامور قبل ما نصل للمستوى الثاني. فبالمستوى الثاني ان شاء الله راح نشرحها بالتفصيل، وشلون نتعامل مع الداتا تايب، وشلون نحول بيناتهم، وعلى ضوءها نقرا درجه الحراره. لكن هذا النوع من الزي هو مجرد مقياس بسيط. فاذا عرفنا انه مثلا اكو مقياس ينطيني من 0 الى 10، اكو مقياس من 0 من 0 الى 10 فولت دي سي، ومن 0 الى 20 ملي امبير، واكو من 4 الى 20 ملي امبير، وهو الادق اللي هو الاكثر انتشارا اللي هو من 4 الى 20 ملي امبير. حتى اكثر من الصفر للعشرة دائما يستخدمون الملي امبير. مثلا ناخذ النوب فلوميتر، نكتب فلوميتر، عفوا فلوميتر. تمام. هسه راح نشوف الفلوميتر. اكو فلوميتر ينطيني من 0 الى 20 ملي امبير. هاي كل الانواع تنطي من 0 الى 20 ملي امبير. ناخذ مثلا من 0 الى 10 فولت، من 0 الى 10 فولت، عفوا من 0 الى 10 0 فولت. تمام. هاي الانواع ايضا تنطيني من 0 الى 10 فولت. هسه نلاحظ هذا النوع اللي هو ينطيني فولتيه من 0 الى 10 فولت، او من 4 الى 20 ملي امبير، يعني يدخل به سائل ويتغذى بفولتيه 220 عفوا 24 فولت دي سي حسب النوع. يتغذى من عفوا 24 فولت دي سي، وينطيني على ضوءها اللي هو من 0 الى 10 فولت، او من 4 الى 20 ملي امبير. وعلى ضوء هاي النسبة انت تقرر شلون نتعامل ويا هاي الفولتيات، يعني نساويها بدرجة حرارة، او مثلا معدل جريان، او رطوبة، او غيرها. يعني انت شنو تريد. شنو ناخذ مثلا كارنت، مثلا محول التيار على مود قيس قيمة التيار، كارنت ترانسفورمر. هاي محول التيار، هذا يدخل بها تيار تنطيني من 0 الى 10 فولت، وقلنا حسب النوع اللي عندي. هسه هذا النوع ينطي مثلا من 0 الى 10 فولت تقريبا. مو واضحة، خلينا نشوف فد نوع بصورة واضحة. هذا من 0 الى 10 فولت يدخل به تيار، يعني سلك مجرد حلقة يدخل بها تيار تغذيه ب 24 فولت. هاي التغذية مالته 24 فولت، موجب 24 سالب 24، وينطيني الاوتبوت مالته من 0 الى 10 فولت. انا هاي من 0 الى 10 فولت استفاد من عندها بالبي ال سي، اربطها عليه، وعلى ضوء هاي الفولتية احولها الى نسبة وتناسب بحيث تقرا لي التيار، بحيث يقرا لي تيار. هسه تعلمنا انه اكو حساسات تنطيني من 0 الى 10 فولت، واكو حساسات تنطيني من 0 الى 20 ملي امبير، واكو حساسات اللي هي الاكثر انتشارا طبعا اللي هي من 4 الى 20 ملي امبير. انا البي ال سي اللي عندي اللي هو يقرا من 0 الى 10 فولت، الزيليو بي ال سي يقرا من 0 الى 10 فولت. لكن انا مثلا من 0 الى 10 فولت، من 0 الى 10 فولت، لكن انا مثلا اجيت على حساس عندي بي فولتيه عفوا المخرج مالته من 4 الى 20 ملي امبير. فشلون اعاملها ويا البي ال سي؟ فاجيب كونفرتر يحول لي من 0 يعني من 4 الى 20 ملي امبير الى من 4 الى 20 ملي الى 0 الى 10 فولت، وبعدها اعاملها بالزيليو بي ال سي. فهسه مثلا اخذ كونفرت يعني محوله من 4 الى 20 ملي امبير، نحولها الى شنو؟ فولتيه يعني من 0 الى 20 ملي امبير يحولها من 0 الى 10 فولت. فاكو جدا متعدده، يعني اكو محولات يعني ينطيني اياه من 0. شوف هسه مثل هذا يحول من 0 الى 10 فولت، يحول لي اياه الى يعني دخل من 0 الى عفوا من 4 الى 20 ملي امبير ينطيك 10 فولت. فاكو انواع متعدده، يحول لي من 0 الى من 0 الى 20 ملي امبير الى يحول لي اياه الى 0 الى 10 فولت. تمام، من 0 الى 10 فولت. وعلى ضوء هاي التغير بالفولتية اقرر الدرجة الحالية ايش قد عندي. فهسه راح نرجع على الحساس مالت الحرارة مثلا. فاحنا على مود نعرف الانالوج بشكل اكثر تفصيلا، ناخذ هذا المثال اللي هو 0
إلى 150 درجة سيليزية وينطيني 0 إلى 10 فولت دي سي. تمام. فراح أسوي معادلة، نشرح على معادلة بسيطة على مود نوضح عمل هذا الحساس. فمثلا أنا أريد، احنا نعرف إنه البي ال سي يتعامل ويا فولتيات، راح يتعامل ويا فولتيات، ما راح يتعامل ويا درجة حرارة. فأريد أفهم البي ال سي، أقول له مثلا ال 150 درجة، عفوا ال 150 نصها ايش قد؟ نصها 75 75. ف 75 فالنص يعني معناته اذا جت 5 فولت هي معناتها 75 درجه سيليزيه. فشلون جتي هاي ال 5 فولت هي 75؟ من معادله تسمى معادله الخط المستقيم، راح نشرحها لكم. تتذكرون احنا بالدراسه مالتنا شرحنا درسنا عن معادله الخط المستقيم اللي هي عفوا اللي هي الميل المستقيم شنو يساوي لنا؟ y2 ناقص y1 على x2 ناقص x1. تمام. احنا راح شو نسوي هنا على صفحة نمثل، نقول احنا هي من 0 الى 10 فولت، هاي راح نمثلها بالاكسات اللي هي الاكس 1 والاكس 2، اكس 1 هاي وهاي الاكس 2. تمام. واللي من 0 الى 150 درجة سيليزية هاي راح تمثل عندي التمبرتشر اللي هي الحرارة، عفوا اللي هي راح تمثل عندي الواي. تمام. راح تمثل عندي الواي، فراح تصير هاي واي 1 وهاي الواي 2. فراح اجي اطبق المعادلة، اطلع الميل شنو تساوي لنا؟ ال 150 ناقص 0 على 10 ناقص 0 وتساوي لنا 150 ناقص 0 150 و10 ناقص 0 راح يصير 150 على 10 ايش قد يساوي؟ 15. اذا الميل يساوي 15. هسه انا اريد اطبق درجة الحرارة عند فولتية معينة، يعني مثلا عفوا عند درجة حرارة معينة اريد اطلع فولتية. فمثلا انا عندي جهاز يشتغل على 5 فولت، عفوا على 37 مثلا درجة مئوية، اريد اضبط انه هذا الحساس من تصل درجة الحرارة الى 37 مئوية يفصل مثلا. فشلون راح اختار الفولتية المناسبة؟ انا هسه هذا الميل عندي ايش قد ثابت؟ هذا ثابت، عفوا هذا الميل عندي هذا ثابت، هذا اللي هو 15. فشنو راح يصير عندي؟ راح اقول له اريد اختار انه الفولت، اريد اختار درجة حرارة معينة، اريد اختار درجة حرارة معينة، مثلا عندي 37 كأنما راح شو راح يصير عندي؟ الميل شنو يساوي لنا؟ 15. ونرجع على المعادلة هاي الأصلية، هاي المعادلة الأصلية. فايش راح يصير عندي المعادلة؟ راح يصير عندي الميل يساوي هلا يساوي y2 شنو يساوي لنا؟ اللي هي قد 150. انا اريد عند درجة قد حرارة مثلا 37 37 تساوي الاكس 2 عفوا اكس 2 قد يساوي؟ اللي هي 10 ناقص اكس 1 اللي هي قد انا اريدها اكس 1. تمام. هيك راح تصير اكس 1 اللي انا اريدها على مود اضبط البي ال سي على هاي القيمة. فمعناته انه الفولتير راح تطلع على ضوء درجة حرارة 37. تمام. ايش راح يصير عندي؟ اضرب وسطين طرفين، راح يصير عندي 100 في 15 في 10 15 150 ناقص 15 في اكس 1 15 اكس 1 تساوي، راح يصير عندي 150 ناقص ايش قد؟ ناقص ال 37. 150 ناقص 37 ايش قد يساوي لنا؟ وراح تساوي عندك 150 ناقص 37 راح تساوي 113. فايش راح يصير عندي؟ راح يصير هذا يؤدي انه الفولت اريد اطلع الاكس 1 على مود اضبط البي ال سي على ضوءها. فراح يصير عندي 150 راح يصير 150 ناقص 113 تساوي 15 اكس 1. انا اريد الاكس 1 شنو يساوي لنا؟ 115 عفوا 150 ناقص 113 على 15. فراح يصير عندي 150 ناقص 113 تساوي ايش قد راح يساوي؟ 37
على ايش قد راح يساوي 37 على 15 وتساوي 37 على 15 قد راح يساوي لنا 37 تقسيم 35 37 تقسيم 15 راح تساوي عندي 2.4 فولت. فمعناته لو اضبط البي ال سي على 2.4 بالواقع هي عبارة عن ايش قد 37 درجة سيليزية. ف 2.4 هي تمثل عبارة عن 2.4 درجة 2.4 فولت، هي تمثل 37 درجة سيليزية. هسه راح ناخذ مثلا مثال ثاني على الترانزميت اللي هي محولة التيار، مثلا current transformer. ناخذ اي current transformer، ناخذ مثل هاي، هذا مثلا هذا يقرأ من 0 إلى 10 إلى 5 أمبير، من 0 إلى 5 أمبير، والأوتبوت مالته من 0 إلى 10 فولت. فأرجع على المعادلة، إذا هي عرفنا إنه الفولتية قد من 0 وينطينا من 0 إلى 5 أمبير. الميل شنو تساوي لنا؟ y2 ناقص y1 على x2 ناقص x1. الاكس هي شو راح تساوي؟ اللي هي راح نمثلها بالفولتية، راح نمثلها بايش؟ بالفولتية. راح تكون عفوا من 0 إلى 10 فولت هي راح تمثل الاكس، ومن 0 إلى 5 أمبير راح تمثل شنو؟ الواي. فراح يصير عندي الميشن تساوي لنا 5 ناقص 0 على 10 ناقص 0 وتساوي 5 على 10 0.5. فالفولتية هي ايش قد؟ راح الميل يساوي 0.5. فارجع على المعادلة، اريد مثلا يحسب لي 2 امبير، اريد او قول 3 امبير، 3 امبير. فال 3 امبير يعني راح تصير عندي من x1 الى 10، ومن راح يصير 2 امبير او 3 امبير الى 5. فش راح يصير عندي 0.5 اللي هو الميل تساوي x1 ايش قد يساوي؟ x1 عفوا الy2، هاي الy2 لان عندي هاي المعادلة y2 راح يصير 5 ناقص 3 على 10 ناقص x1. فراح تصير عندي وسطين طرفين نص في 10 5 ناقص نص في x1 تساوي 5 ناقص 3 2. فمعناتها انه ايش راح يصير عندي؟ 5 ناقص 0.5 عفوا ناقص 2 تساوي 0.5 x. هذا يؤدي انه الاكس 1 شنو تساوي لنا؟ 3 على ايش قد؟ على 0.5. معناته انه الاكس قد تساوي اكس 1 الفولتية، هاي الفولتية ايش قد تساوي لنا؟ 6 فولت. فمعناته انه بدأ فولتية 6 فولت هي معناته 3 امبير. احنا الى هنا هذا راح يكون الجزء الاول اللي اخذنا منه معلومات عن الانالوج. الحلقة القادمة راح نكون ننفذ هاي الدوائر بشكل على البرنامج، وشلون نقرأ درجة الحرارة، وشلون نقرأ مثلا الكرنت، وشلون ونسوي الارم، ونسوي لنا دائرة بسيطة ان شاء الله هاي بالحلقة القادمة. وشلون نربط ايضا نربط المداخل مالت الحساس ويا البي ال سي اللي عندي، ايضا راح نستخدمها بالحلقة القادمة. الى هنا تقبلوا تحياتي والى اللقاء.